السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون ولقد جعلنا بالسماء بروجا وزيناها للناظرين وحفظناها من كل شيطان رجيم. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.